قد ما أكون مستعجلة ما رح أفي شيء. وصل وجه البوم مع عصابته المشكلة. ما عاد في شيء اسمه عصابة فواز. هيدا الزلمة السماوي اللي ما بيسترجوا. أنا بعتذر، ما بقى رح يزعجكم. خايفة على خيي نبيل. عم تعمل ما رح يرتاح إلا ما ينتقم. يا معلم يا معلم، بس الحرومة علين وسرقت مني دجاجات. مين دجاجات؟ سكت الورق. مين له مصلحة يحرك رجال فواز؟ عم يتحركوا لحالهم؟ وهون الخطورة. كل يوم ما عدا الخميس بعد الأخبار على MTV.